كنت نزلت حاجة ان انا بشيد بالمنتخبات اللي بتعمل لو بلوك دفاع منخفض، وعرفت تعمل نتائج مع منتخبات اقوى منها. بس برضه يا جماعة ما ينفعش ننكر ونسقف للمدربين اللي بيتعرضوا لللو بلوك ده ومعاهم منتخبات قوية، ان الحاجات اللي بتخترق اللو بلوك دي تحضيرها مش سهل. يعني انا عارف ان اللو بلوك ده بيتفك بالسويتشات، وتدور اللعب وتحرك الكتلة دي وتخترق الهاف سبيس وتعمل العرضيات وتلعب على الوايد، فاهم؟ الوايد كومبينيشنز والروتيشنات اللي بتشتغل دي، تجمع لاعب علشان تفضي مساحة وتعزل اللعيب، الاوفرلود ايزوليت، ازاي تفضي مساحة علشان تعمل تمريرات تكسر الخطوط. ايوه كل ده، صدقني كل ده الناس دي عارفاه اكيد بالورقة والقلم. ولكن انا احضر للكلام ده ازاي؟ يعني علشان انا اعمل اوفر على اللو بلوك، انا احضر له ازاي علشان اخلي اللعيب يعمل الاوفر؟ ازاي اخترق الهاف سبيس ده؟ بحضر ازاي اصلا عشان اخترق الهاف سبيس ده؟ من الحاجات كمان اللي بتخترق اللو بلوك اللي انت بتزود الخط اللي قدام، فانت كمان ازاي بتزود الخط اللي قدام وفي نفس الوقت عامل الريست ديفنس علشان تحمي نفسك من التحولات والمرتدات. الفلسفه اللي بتعملها قصاد اللو بلوك يعني ارتباطي، في لعيبه نجوم عندك هتعتمد على فردياتها قوي والترابط الفكري اللي ما بينهم، ولا تموضعي 1+1=2 وانت تعمل الاتنين؟ فالقصة اللي احنا شفنا ناس عملت كل ده، فلازم نشيد بيها. الموضوع مش سهل نهائي. اللي هو يعني اتمنى اكون اللي عايز اوصله وصل. بس الفرق اللي بتعمل لو بلوك تمام عرفت تلعب في ليفلات اعلى منها، بس برضو نشيد بالفرق الجامدة القوية اللي عرفت برضو تتعامل مع التكتلات دي. فاللي انت تخترقه حاجة صعبة، والاصعب اللي انت تحضر للحاجات اللي بتخترق التكتلات دي.